حبسي سيداتي ما تزابيش، جبت لك مشروع رمضان 2025 بدون منازع. راح ديري به حاله كيك دبي ولا كيك الهبة، بزاف بنين. ديروا له حفظ وبارطاجيو باش تعمل فائدة. الحاجة الاولى راح نوجدوا الطبقة تاع البراونيز. دوبو 100 غرام تاع شوكولا سوداء، لازم ديروا سوداء باش نعدلوا في السكر، مع 100 غرام تاع المارغرين. خلوهم يبردوا. في récipient نديروا زوج حبات بيض بحرارة الغرفة، كاس غير ربع تاع السكر، نضربوهم bien حتى يذوب السكر، ونزيدوا الشوكولا مع المارغرين en filet حتى يتخلط bien. نزيدوا 100 غرام تاع la farine، مغرفه صغيرة تاع الخميره. من الاخر نزيدوا 125 غرام تاع ماء سخون يعني يغلي مع قرصة ملح، ونحطوهم في moule اللي يروح ال four على 170 درجه مده 30 دقيقة. كيما يطيب نخليوه يبرد. نروحو نوجدوا الطبقة الثانية اللي هي طبقه الحشو. الحاجة الاولى نقطعوا القطايف ديالنا. في مقلة نحطوا الزبدة ونحطوا القطايف، نحطوهم يتحمصوا على نار متوسطه حتى يتحمروا. نفرغوهم في récipient، نخليهم يبردوا مليح. راح نزيد لهم la crème de fourrage pistache من عنده كريم، فيها ال goût تاع ال pistache، القوام ديالها كريمي. زدت لها تاني la crème de fourrage pistache من عنده كريم mais croquant، فيها ال feuilletine، زدت لها بنه على بنه. هنا نستعملوا هاد les boîtes، d'ailleurs تقدروا طيبوا فيهم directement، تحطوا فيهم الكيك وطيبوا فيهم. هنا حطيت الطبقة تاع البراونيز، درت une bonne couche تاع ال fourrage. كطبقه اخيرة نوجدوا une ganache. les ingrédients نخليكم مكتوبين تحت la vidéo، ولا تقدروا ديروا chocolat à tartiner. تزيين يرجع لكم. العلبة راح تحسبوه من 70,000 80,000. اتكلوا على ربي وبداو مشروعكم. سلام.